الله لا يوفقهم اولاد الكلب، مفتكرين الارض ارضهم، راحوا ناتفين لي الحشيشات كلياتهم، مو مخلي لي شيء يعدمني حياتهم يا حق. ليش عم تحكي هالحكي؟ ولادين 60 حرام، مفكريني غشيمة ما بفهم. امبارح الصبح قطفت حشيش لهون وحطيت الحجر، شوفيه تصيل هذا الحجر، جايين بغيابي ولادين 60,000 كلب جربان وقاطفين لي الحشيشات. ايه وشو هالمشكلة؟ شلون مو مشكلة؟ حشيشاتي وبأرضي حوشوهم من ورا ظهري. أخ لو أعرف مين هالحقيرة التافهة. عيب يا أم نايف، ما في داعي لهالحكي. مين بده يكون؟ ما حدا غريب. عرفانة ما في حدا غريب، أنا أختي لا بتمنى لا غريب ولا قريب يدخل أرضي بغيابي لأي سبب من الأسباب، افهميها بقى. يعني عم تقصدي بكلامك أنا؟ عم بقصدك أنت وغيرك. لا أم نايف، أنت زودتيها كثير. أنا كنت ساكت لك، مفكرتك عم تحكي عن شي حدا تاني. إيه ستي افهميها مثل ما بدك، واللي برجلك حطيه براسك. لا ستي، يلي برجلي بدي احطه فوق راسك انت. عم ترفعي ايدك علي وبالحشيش كمان، بدي كسر راسك. راسك لك يا وينك يا صالح؟ اطلع.